لا واحد لسه فاتح حساب جديد. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. طب والله متدمج 107 يا اسطى، حرام حرام والله. يا بقيت العيال فين؟ في اللوبي جوه في الصندوق. اللوبي؟ يا عم جوه في الصندوق بقى ما تدقش. الواد ده غفلني، انا مش مساعد غير واحد. ايه ده؟ والله رقم 4 انت جبود. Reloading. Cover me. طب يا اسطى ده انا استغفر الله العظيم يا رب. انا لسه ده الصد ده. ازاي ده؟ يا عم واحد مغفلاتيه يا عم، واقف كده كان عمال لي اي ملامس ساعتها، اول ما لقاني نمت على الارض غير ضارب. Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable. طلقه. تعالى كفرني كفرني يا غبي. احنا كلنا متنا. The red team is unstoppable. فين الناس؟ تعال داخل انا فكيت كلهم عليا. The red team is unstoppable. بيضرب عليا ثلاثة، فاهم انت؟ انا في صدى صوت عند رقم 4 يا عم غور بقى. كنت رخم اصلا. ايه ده في ظهرنا يلا هيجيبك يا غبي. هما فين؟ Killing spree for the red team. لا The والله red team is in the lead. النجم محطوطة في بقي ما شاء الله. Killing spree for يلا the على blue اللقطات. team. 3 ورا بعض. متصور؟ والرابع يا لهوي. الطلقة ما بتجيش ليه؟ ما انا اصلا انا معايا سكوت تام. يلا هتحدف نيد. الواد ده واخد ضربة. واخد طلقة اقسم بالله العظيم في صباع رجله كبير. حرام. رزعني. The red team is unstoppable. الواد بيعمل لقطة زيي. هو مين اللي عنده صدى الصوت البارد ده؟ رقم 4 في الصوت. يا لهوي على الهيد. يا لهوي على الهيد. يا عم خلاص. ده مسك جروزة. يلا خايف تخسر يا. كوربن. كوربن. Killing spree for the blue team. Great. You're about to win. يا اسطى رقم 2 عدى من ورا الواد. اللي معاه سلاح يجي يكفرني. تعالى. ام الاسيست ام الام اسيست بامانه. يا لهوي على النفخه. عايزين نكسب مش هنخسر.
team victory. يا لهوي عاش. انا كنت هجيب اخر كيل بس الواد جه. ما انا كنت هجيبها، الواد كان في وش مناخيري اصلا. انت هات نص الكلات. واحد ده انت هات نص الكلات.